ازيكم؟ تعالوا النهاردة نرسم منظر طبيعي مع بعض. معاكم هبة شلبي، رسمة أكريليك، ودي سلسلة المبتدئين. لو حبيتوا الفيديو أو عايزين تعلموا أي حاجة للأكريليك اعملوا سبسكرايب، أنا بنزل فيديوهات تعليم على طول. وقولولي حابين تشوفوا ايه أو تتعلموا ايه. يلا بينا نبدأ الفيديو مع بعض. اول حاجة هنبدأ بالسماء، هناخد اللون الازرق على طول. انا حاطة شوية مية على الكانفاس بتاعتي عشان اللون يتزحلق يعني او يبقى سريع على اللوحة معايا، بس لو بتستعملوا ورق ما تحطوش طبعا مية عليها. كل اللي بعمله دلوقتي ان انا بحط ازرق وابيض عشان يديني تدرج كده في السماء، مش بخلط الالوان قوي مع بعض عشان انا عايزاها تبقى فيها، يعني عايزة السماء تبقى فيها درجات، ما تبقاش سايحة خالص على بعض. عشان كده بحط ابيض وازرق في حتت في السماء. كل ما بنزل تحت بفتح اكتر، في نفس الوقت بيبقى فيه حتت مزرقة زي ما انتوا شايفين كده. بس كل ما بنزل اكتر بروح مزودة الابيض عشان افتح السما اكتر، وبسيب الخطوط دي باينة عادي. وبرجع بس يعني بسيحهم شوية مش قوي، بس في نفس الوقت زي انتوا شايفين الالوان، في الوان في السما واضحة، مش كلها حتة واحدة يعني سايحة. انا بعمل سحاب يعني طريقة كسل، يعني لو انتوا مكسلين ترسموا سحاب قوي بالابيض واللوحة لسه مبلولة، بحط حتت السحاب بسيطة عشان احنا يعني الرسمة دي احنا بنبص على الزرع وكده اكتر من السما، هي السما خلفية يعني. فانا حطيت بس الابيض ده وعملت شكل السحاب سريع جدا، ما عملتش يعني سحاب شكله حلو قوي. وبس بنزل برضو زي ما انت شايفين تحت بعمل ابيض وبعمل شوية سحاب بسيط جدا. دلوقتي انا هحط الحتة اللي تحت، هو بحط اسود، يعني هي الاول طبقة، يعني انا رسمي برسم طبقات ورا بعض، فاول طبقة غامقة اسود خالص. زي ما انتوا شايفين انا ببدأ من تحت عشان انا بعملها حتة واحدة لغاية ما اوصل للخط الفاصل بين السما والزرع اللي انا هعمله، وببدأ اعمل شكل شجر زي ما انتوا بقى عايزين شكل الشجر ده. انا عاملة شجر طويل او شجر مدور عادي كذا شجر. فبعمله بس اللي هو كروكي يعني. شكل الشجر هيبقى عامل ازاي عشان احنا هنبدأ نحدده بعديها، بيبقى طبقات طبقات فوق بعضيها. فدلوقتي بس اللي انا بعمله ان انا حطيت الاسود اللي هو اول طبقة وخلاص. انا جبت الفرشة بتاعتي المدورة كبيرة شوية رقم 12 تقريبا، وحطيت اخضر على الاسود اللي كان موجود. عايزة ابدأ افتح بس ما فتحش فجأة، فبفتح واحدة واحدة واحط الاخضر على الاسود اللي موجود، وابدأ اوزعه على الشجر من ناحية يعني انا خلاص انا قررت ان انا هعمله من كله من ناحية الشمال، فانا هعمله كلهم من ناحية الشمال خلاص، عشان يبقى فيه حتة ظل وحتة نور فيبين اللي هو يبقى فيه بعد في الشجر. ببدأ اوزع الاخضر الغامق بتاعي ده على كل الشجر اللي انا عملته في الاول. فطبعا احنا ممكن نطلع فوقيه شوية ننزل تحت شوية، يعني على اساس ان احنا عاملين الظل خلاص. احنا دلوقتي بنبدأ نفتح عشان الظل ده هيبين هيديها بعد اللي احنا عملناه في الاول. بس ببدأ بس اوزع الاخضر ده في كل حتة، الاخضر الغامق، وهبدأ افتحه. حطيت عليه اللي هو اصفر الاكر، اصفر غامق كده شوية عشان يفتح. انا عايزة افتحه بس واحدة واحدة ويبقى ما يبقاش فاتح قوي. ف بوزع ببدأ افتح تاني فوق الاخضر اللي انا عاملاه انا يعني عشان تبقى شكلها حلو بتبقى طبقات طبقات. انا الطريقه يعني ان انا بنقط كده، مش رايحه جايب الفرشه، انا بنقط بشيل ايدي واحطها كل شويه بنقط على الاماكن عشان عايزه ابين الحته اللي تحت. انا دلوقتي بحدد مكان النجيله يعني اللي في الارض. برضو انا حاطه نفس الالوان بتاعه الشجره، انا بحدد بس مكانها دلوقتي. وهبقى اظبطها بعد شويه، فبس بالاخضر بقول ان انا هحط نجيله في الحتت دي كلها. ب... وبوزعها كده بطريقة عشوائية بصراحة يعني. وعايزة اعمل اللي هي اسمها ايه، مشاية في النص حتة هيمشوا فيها. حطيت الاصفر الاكر بتاعي عليه شوية ابيض،
عشان بيديني لون رملة كده شوية. وبوزع اللون ده في المشاية اللي انا عاملاها. المشاية طبعا كل ما حاجة تقرب مننا بتبقى شكلها اكبر، فهي عشان تدي بعد ان احنا رايحين على هناك، كل ما بتروح هناك بتبقى شكلها صغير. انا حطيت البني المحمر بتاعي على اول الخط السير ده، عشان بيديني غمقان ده شوية، الغمقان اللي في الجناب. هو بندي بعد ان في حتة في ظل نازل على الجناب، فاحنا عايزين الظل ده يبقى لونه بني شوية. وهنرجع باللون الاولاني اللي احنا عاملينه نحطه في النص تاني عشان البني يدخل جوه بزيادة، وفي نفس الوقت احنا بندخلهم على بعض، فمفيش مشكلة يعني ان هو يبقى داخل كده. بس احنا حددنا عامة كده مكان المشاية بتاعتنا. انا هرجع تاني للشجر بتاعي واحاول افتحه اكتر، حطيت اورنج عليه على الاخضر برضو. المازال الاخضر موجود معايا، بس بزود عليه وبحدد مكان الشجر اكتر. تلاقوني يعني بروح على الحرف، يعني حرف الشجر اللي انا حددتها خاص اكتر، وسايبة الحتت الغامقة دي اللي هي ناحية اليمين، عشان تبين الشجرة. كل ما هنحدد الحروف بتاعتها هنبين الشجرة نفسها. وكل ما بروح عند الحرف يعني اللي انا عملاه ده، هتلاقيني بفتح اكتر. الالوان اللي انا بستخدمها في الحتة اللي انا بفتح بيها هي اورنج واصفر واخضر، ماشية يعني رايحة جاية ما بينهم. بس عند كل ما هتبقى فاتحة كل ما هتبقى مصفرة اكتر. اللي هي ناحية الحروف زي ما انتم شايفين حطيت اصفر على ناحية الحرف، وأوزعه بنفس الطريقة اللي أنا بعمل بيها كل شجرة طول الرسمة، اللي هي بنقط نقط صغيرة بالفرشة مدورة. على حسب طبعا كل ما هتبقى رسمة كبيرة كل هتحتاجوا فرشة أكبر، كل ما هتبقى رسمة أصغر هتحتاجوا فرشة أصغر عشان تديكوا الإفكت ده. وده زي ما انتم شايفين ده أصفر، وبوزعه على الحروف بتاعة الشجرة عشان تبين إن نور الشمس ضارب عليه على الشجر ده، فبيبينه. وبوزع في الورا ده بعمله نقط كده، يعني مش كتير قوي عشان ده ورا انا مش عايزاه يبقى باين للدرجه دي. انا حطيت شويه اخضر عشان يبينها اكتر، عشان حسيت الاسود غامق بزياده مش مبين الشجره بتاعتي اكتر، فزودت اصفر اخضر م- ورا الاصفر. زي ما انتم شايفين أنا سايبه الاصفر بتاعي وعملته. دلوقتي انا هعمل النجيله بالفرشه اللي هي المروحه دي. آه، اول اول حاجه انا بوزعها، يعني يعتبر ان انا رايحه جايه بالفرشه، مش بنقط او مش بسحبها لفوق ولا تحت، انا بوزع اللون شويه شويه. برضو النجيله نفس الالوان اللي انا استعملتها في الحتت الفاتحه، هي اورنج واسود، اورنج واصفر وايه تاني واخضر. يعني بوزعهم عشان انتوا لو بصيتوا على النجيله بتاعتكم، او لو بصيتوا على النجيله في اي حته هتلاقوها مش لون واحد، فيها كذا لون. فهي دي الفكرة، ان انتوا بتعملوا طبقة غامقة وبعد كده تفتحوا عليها، وانتوا بتفتحوا تحطوا كذا لون مع بعض. الالوان اللي هي بتاعتنا اللي هي بتاعت النجيلة يعني، هي اصفر واورنج واخضر، لما بيدخلوا على بعض بيدوا الايفكت ده. بس دلوقتي انا بوزع الالوان اللي انا قلت عليها دي كلها في النجيلة عشان يبقى شكلها حلو ويبان ان نور الشمس برضو جاي عليها. الأصفر هو أكتر لون بيدي الإيحاء يعني إن نور الشمس جاية عليها. دلوقتي عايزين نرسم الشجرة بتاعتنا. هنجيب اللون الأسود ونعمل الفروع. هي مش مهمة قوي أول خطوة بالذات عشان احنا كده كده هنخبيها، بس يعني عشان نبقى عارفين بس احنا ماشيين فين يعني إلى حد ما. فأنا بعمل فروع يعني بعمل اللي هو الجذر والفروع. برضو يعني أي كلام شوية اللي هو خطوط بس. الشجرة هتبقى هنا في الحتة دي. وبعد كده الفرشة اللي انا بستخدمها اهي، آم، باخد الاسود برضو وببدأ اعمل الورق بتاعي. اول طبقة برضو زي ما انا عملت كل الزرع بتاعي، او الطبقة اللي تحت تبقى غامقة. انا عايزة اعمل الظل الاول، الظل تحت خالص، هو ده اللي بيدي ايحاء ان في ورق كتير. وببدأ اوزع بالاسود ده، بعمل نقط نقط زي ما انتم شايفين بشكل الفرشة دي. لو عندكم فرشة خشنة شوية بتدي افكت احلى، عشان أنا ما عنديش بصراحة. فدي كانت احسن اوبشن يعني عندي.
وببدأ اوزع، بس ببدأ اوزع بيها في كل الحتت. بغمق كتير يعني. انا في الاول كنت بعدهم عن بعض عشان اقول الشجرة هتبقى في الحتة دي وفي المنطقة دي في فروع اكتر، فبس في النص المفروض يبقى اكتر، يبقى في ورق اكتر على اساس ان هي شجرة فيها ورق كتير. فعشان يبان فيها ورق كتير بنغمق اللي في النص، نغمق الحتت اللي في النص. انا كنت هعمل الشجرة خضرة برضو، بس رجعت في كلامي يعني. قلت عشان اللوحة كلها خضرة ممكن نعمل اللوحة الشجرة لونها احمر يعني، او بينك، احمر في بينك. فجبت الاحمر على شوية اسود بسيط عشان افتح. بحط فوق بقى الخطوط اللي انا عاملاها اصلا، الورق اللي انا حطاه ببدأ احط فوقيه الاحمر عشان يبان. بوزعه في الشجرة عادي، مش لازم في كلها، يعني في اغلب الحتت، وبسيب ان يبقى فيه اسود باين. لو انتوا واخدين بالكوا الاسود ده مبين ان في ظل، ان في ورق تحت يعني. بوزع بس الاحمر عليه، وبعد كده بجيب شوية ابيض. انتوا عايزينها بينك ممكن تفتحوا اكتر، تحطوا ابيض اكتر عشان تبقى بينك اكتر على الاحمر. او بحط الحتت اللي انا عملتها فتحة دي على الحتت اللي هي فوق برضو، اللي هي ضارب فيها شمس، حتت باينة اكتر من الشجرة بتاعتي، اكتر الحتت اللي باينة. بنزل يعني في حتت جوه وحتت بره على اساس يعني يبين في تداخل في الشجرة. انا قلت ارمي شوية ورق في الارض يعني. حطيت شوية ورق يعني شوية نقط تحت في الارض بالاحمر. دلوقتي هعمل الشجرة نفسها بجذع بني، البني غامق، البني وعليه اسود عشان يبقى بني غامق. في ناحية يبقى غامق عشان ابينها بس شوية. وبعمل فروع في النص، يعني انتوا اعملوا اي فروع جوه عشان يبين بس ان الشجرة دي فيه فروع مش طايرين يعني. هجيب الاصفر الاكر عليه شوية ابيض عشان نعمل الحتة الفاتحة اللي في الجذع نفسه وفي الشجرة نفسها. بعمل خطوط في الحتت في الجذع بتاع الشجرة عشان الشجرة تبان اكتر، وفي الحتت اللي جوه اللي انا قررت اعملها يعني تبقى باينة جوه عشان الشجرة بتاعتي تبان اكتر. وممكن نعمل في الشجر بقى اللي هو اللي احنا حاطينه ده، نعمل خطوط صغيرة كده على اساس ان في الجذع يعني بتاع الشجرة باين. انا كنت عايزة، حسيت الطريق ده غامق شوية فقلت هفتحه في النص اكتر، فحطيت شوية ابيض على اصفر بس فتحت الحتت اللي في النص، الاصفر الاكر بتاعي. حطيت فتحت بس اللون شوية عشان احط على الحروف اكتر حتت نقط بسيطة عشان تبين الشجرة بتاعتي وتبين الجذوع اللي جوه. دلوقتي بقى انا عايزة الطريق برضو مضايقني شوية، فقررت ان انا اعمله. حطيت بني غامق يعني اسود عليه بني، وبحدد بس الطريق عشان حسيته سايح مع اللوحة بزيادة. بحدده من تحت اللي هو النجيلة، وبحط بس اسود عشان الطريق بتاعي يبان شوية. وفي الحتت اللي ورا الشجر قلت اغمق شوية عشان يبان، عشان ما تبقاش اللوحة سايحة على بعض. ب... ب... حسيت ان الشجر دخل على النجيلة فبغمق بس وراه وحواليه كده شوية عشان يبان. وفي حتة كانت بيضة عندي في الكانفاس، فقررت انا قصدي ان احنا واحنا بنعمل بنصلح اي حاجة احنا شايفينها يعني عادي. ورسمة طبعا يعني كل ما هتشتغلوا فيها هتبقى احلى، بس احنا عشان بنعمل فيديوهات سريعة مش عايزين تبقى متعبة. قررت طبعا تاني ان انا اعمل ديتيلز اكتر وابين النجيلة بتاعتي اكتر. هو انا بتكلم في كده الرسم ان احنا بنفضل نعدل فيه ولغاية ما تحس انه كده تمام، او يعني انا شايفة يعني ان هو بيبقى انت يعني احنا حاسين ان الرسمة عايزة اكتر نعملها، لو حاسين ان هي تمام بتبقى تمام يعني فعلا.
فانا بحط بس النجيلة تاني في الحتة حسيت ان هي غامقة بزيادة، فقلت افتحها تاني شوية عشان تبان وتبقى شكلها حلو. و... ناحية الشجرة المفروض النجيلة تبقى أغمق من كده ناحية الشجرة عشان في ظل بتاعها، فحطيت بني وأخضر مع بعض على أساس إن في الظل بتاع الشجرة جاي عامل الظل يعني، فالنجيلة هتبقى غامقة في الناحية دي. فحطيت بس شوية أخضر وشوية بني ووزعتهم مع بعض. يعني أنا حطيت الأول بني غامق وبوزعه وبعد كده أحط عليه شوية أخضر. وطبعا الشجر التاني رحت يعني الخطوات اللي في الآخر دي أنا برجع بعمل نفس الحاجات بس بوضحها أكتر. يعني الأصفر رحت حطيت عليه شوية أبيض عشان يبقى أفتح كمان ويبقى باين أكتر، الشجر يبقى باين حروفه أكتر. وقررت ان انا اخد نفس اللون الاصفر الفاتح ده واوزعه كده في النجيلة على اساس ان يدي ضي كده من الشمس ان هي ضربة على النجيلة اللي في الارض يعني دي. وبوزع اللون ده اصفر وابيض مع بعض. اخر حاجة بقى هوضح بس الاحمر بتاعي اللي في الشجرة واللي تحت. بحط الاحمر نفسه ده بوزعه بس في حتت تانية عشان حسيت ان هو في بينك اكتر، فحطيت رجعت بس الاحمر وزودته شوية كمان عشان الحتت اللي في الارض دول يبانوا ان هما واقعين. محتاجين نعمل ظل، محتاجين نعمل اسود تحتيهم. فهجيب بس فرشة اصغر شوية واخد الاسود بتاعي او حتى لو بني غامق مش مهم، المهم يبقى غامق. وبحدد تحت بس الشجر الفروع اللي واقعة في الارض. يا رب يكون الفيديو ده عجبكم وتكونوا استفدتوا، وقولولي لو الرسمة دي عرفتوا تعملوها ولا لا، وابعتوها لي في الفيسبوك لو عرفتوا تعملوها، واشوفكم المرة الجاية. باي باي.